السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم صدر المجلس والمعلمون الكرام والضيوف الأعزاء وإخوتي وأخواتي، اليوم أنا سعيد جدا أن أقف أمامكم في هذه المناسبة العظيمة، مناسبة يوم الجمهورية. هذا اليوم ليس يوما عاديا، بل هو يوم فخر وشرف لكل هندي. أيها المستمعون الكرام، يوم الجمهورية هو يوم وطني كبير في بلادنا الهند، نحتفل به كل سنة في 26 من شهر يناير. في هذا اليوم من عام 1950 ميلادية أعلن تطبيق دستور الهند، وأصبحت الهند دولة جمهورية كاملة. يا أحبتي، لنفهم أولا معنى الجمهورية. الجمهورية تعني حكم الشعب للشعب، أي أن السلطة ليست في يد ملك ولا في يد شخص واحد، بل في يد الشعب كله، والشعب يختار حكامه بنفسه، والشعب يسألهم، والشعب يحاسبهم. إخوتي الكرام، قبل الجمهورية كان بلادنا تحت حكم الاستعمار، كان الناس يعانون من الظلم والفقر والحرمان، لكن أبطالنا وقادتنا كافحوا وقدموا تضحيات عظيمة حتى حصلت الهند على الحرية في عام 1947. بعد ذلك كان لازما أن يكون للبلاد قانون كبير يحفظ الحقوق، وهذا القانون هو الدستور. يا إخواني، دستور الهند هو أكبر دستور مكتوب في العالم، فيه قوانين تحمي كل إنسان. هذا الدستور يعطينا حقوقا كثيرة مثل حق التعليم، وحق الكلام، وحق العقيدة، وحق المساواة، وحق العيش بكرامة. ولكن يا أحبتي، مع الحقوق هناك واجبات أيضا. الدستور يعلمنا أن نحترم القانون، وأن نحفظ الأمن، وأن نكون صادقين وأمنا. فالمواطن الصالح هو الذي يعرف حقوقه ويؤدي واجباته. إخوتي وأخواتي، إن الهند بلاد التنوع، فيها أديان كثيرة ولغات مختلفة وثقافات جميلة. نرى الهندوسية والمسلمة والمسيحية والسيخية وغيرهم كلهم يعيشون معا في سلام. هذا هو روح الهند، وهذا هو جمال الجمهورية. وفي الختام، الهند اللهم أدم عليها الأمن والسلام. اللهم اجعلنا من المخلصين لهذا الوطن. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.